Alif. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. بل هم في شك يلعبون. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله. ثم ini bijak. ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. حاميم عين سين قاف. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. دال